يا هلا والله بالشباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ هاي فاتح الطيور، كانت تجي هاي تارة، شوفوها هاي يكرف عليه الفحل، والله لعبت لها وحطت هاي مصبغة. بقت واحدة، ما نطول وياها شباب، صعد لها الطيور ونشقفها راح تفلت. طائرة جوعانة شباب، بس وقعة تريد تطير، تبون عليها؟ شقفتها شباب، بس شلون طلعت؟ هذا واحد غيره شباب، شوفوه هذا حط بالسطح، الله شاهد، شوف شلون طير، شوف ترى هذيك شقفتها شباب الطيرة، والله العظيم ها صح، شوفه بصبغ جنحه شباب، شقفتها بس شنو؟ هسه راويكم الشقف شلون مشقوق. هذا هم راح يطير اعتقد والله، بس كل زاويه يطير. ادري بيه. شوف كل زاويه يا شباب، نفس الزاويه كضاها. طار شباب والله طار. رجعها شباب، رجعها. ها شباب شوفوا شلون رصاصي صبغ جنحين، تكفى حل عيونكم. شوف هذا الشقف، هذا ترى هذا توني شقفته بهذا، بس هذا من ساعة شوف مشقوق، ما ادري طلع من هاي الفتحة، ما ادري اكو فتحة هنا توني شفتها. ها شباب شوفوها، ها شبابنا الطيبين باعوه طلع من يمها. ذاك اول واحد هم حلو والله بعيون السود. يلا فدوه، المهم هسه صدنا هذا، شوفوا احلى منه رصاصي لعيونكم.